عرفتوا البنات، انا غنحيد ال masque parce que vraiment تخنقت، واخا c'est interdit نحيدو، الا حيدناه كتاخدي amende. واش كتسمعوني ولا لا؟ Mais البنات تخنقت، vraiment تخنقت، وما كيجينيش نهضر معاكم وانا دايرة ال masque. Donc مهم les RER vraiment خاويين، كاينش بنادم بزاف. Mais après باقيين الناس كاينين باقيين في télétravail plutôt، باقيين خدامين في ديورهم، وباقيين قلال اللي خدامين برا وصافي البنات. المهم انا دابا كنتسنى يديماري باش نمشي. عرفتوا البنات comment ça fait bizarre تقبطي les transports et tout، alors que شحال هادي ما قبضتهم. انا راه ça fait 2 mois ولا زيادة ما قبضتش les transports هكا، المترو و les RER والتخربيقات وصافي البنات. المهم احنا غادي، باقي ليا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية ديال les stations عاد غادي نوصل. Comment ça fait bizarre، كلشي كيشوف فيا. لاباس، ما كاينش بزاف د الناس في المترو. ما الاول فين كنت ما حيت دابا هذا RER، هذا train، mais جيت من داري لهاد البلاصة جيت المترو. Donc البنات الناس كيشوفوا فيا. Mais في الاول ما قدرت نهز التليفون نهضر معكم بحال هكا في الاولاني parce que كان عامر وبنادم يبقى يقول انت حمقى، ماشي حمقى، ما كيما يتسوق حتى واحد. كاين مازال عندي داك الشجاعة ديال نهز التليفون في الاماكن العموميه، تنقولوا الاماكن العموميه. المهم حنا وصلنا ل Gare du Nord. هاد البلاصة معروفة عليها السرقه. يلا كبيدات، bisous. Noisy-le-Grand, Mont-d'Est. كبيدات، المهم انا راني وصلت. Oups، petit trajet كان طويل البنات، كان طويل طويل. عرفتي درني راسي، c'est la première fois. انا déjà جيت عندها في واحد المرات في الليل parce que هي c'est une amie ديال واحد les amis ديالنا، كنا مجموعين عندها، ولكن c'est la première fois نجي في les transports. كنت جيت في الطوموبيل و c'est la première fois نجي في transport بحال هكا وفي الصباح. Donc انا عند وصلت البنات، صيفط لها message مع وصلت قبل الوقت، صيفط لها message قلت لها راني عاد وصلت la gare، قبضت البوس وداكشي الصداع. قالت لي ماشي مشكله، ça m'arrange الا جيتي زعما قبل الوقت. وقلت لها سوبر اختي، فين ما نمشي نجلس في شي قهوة ولا شي حاجة نتسناها. وصافي الناس، خليكم معايا، انا نشوف منين نوصل ونشوف كيفاش نصور لكم داكشي، فين نحطكم وداكشي. المهم هي ما نقدرش نصور لكم كلشي parce que تقدر تكون عندها une autre cliente، ولكن je vais essayer نصور لكم داكشي على باش قاده، باش ما قديت. كبيده، تسمحوا لي على بشاعه المنظر، ولكن شوفوا واش كيبان لكم. Mais بنت لي الصباغ بحال بدات كتقبض، كنا خايفين في الاول ما تقبضش لينا، mais بدات مزيان. كي جيتكم؟ المهم حتى انا مازال ما ولفت راسي براسي البنات. Donc البنات ما قلت لكم شنو غادي ندير الصباح، ما قلت لكم والو، قلت لكم غير انا غادا تعطلت، راني في الطريق، راني كذا. Donc البنات مشيت قاديت شعري، كان عندي rendez-vous البنات الصباح، donc مشيت قاديت الصباح. ماش كتسمعوني مع الريح؟ Donc مشيت قديت شعري الصباح البنات. Donc قبيلات مشيت قديت شعري. المهم je voulais هاد le changement البنات. عرفتي من امتى وانا باغا نبدل شعري، باغا نبدل la couleur، ça fait vraiment longtemps وصافي. Donc نقول لكم، donc البنات صافي، البنات زعموني، ماما قالت لي pourquoi pas، نانا. Donc صافي البنات شجعوني. اوف، عرفتي تخفت، ما كنقدرش نتمشى ونهضر انا en même temps. Donc البنات صافي، du coup اليوم vraiment c'est chargé، c'est chargé عندي البنات. مشيت عندها باش نصاوب شعري، وصلت عندها مع 11:30، دابا هادي 5 البنات. دوزت عندها vraiment نص النهار ديالي. كنت بغيت نقاد حجباني mais vraiment تعطلت تعطلت وخاصني مازال ندير plein de trucs. Donc البنات دابا نديكم معايا نتقدى، غنمشي دابا لكارفور. هو البنات، donc البنات تعطلت وخاصني ندير plein de trucs. مازال خصني نمشي لكارفور نتقدى، مازال خصني نمشي للدار نجمعها et tout. Donc بقاو معايا، حنا نمشيو دابا نتقداو ونتقدى داكشي اللي خاصني ونمشي للدار البنات وغنجمعها باش غدا يكون عندي غير داكشي ديال، المهم دابا الريح ما يبانش شعري زوين، باش غدا يكون عندي غير داكشي ديال الطياب، دوك les petits fours، داكشي اللي غندير وصافي البنات. المهم البنات هادو ça sera des vidéos pour mon anniversaire، تحضيرات عيد ميلادي وصافي البنات. Donc بعيد على صحاباتي ومع من كنحتفل normalement ديما، mais je vais essayer de faire sans eux et tout وصافي. يلا، je vous fais des bisous، bye bye البنات. حمقني هاد ال service هذا، انا كنحماق على هادشي بحال هكا بحال هكا، عجبني vraiment زوين. المهم البنات انا ما لقيتش plein de trucs داكشي l'anniversaire، داكشي ديال les anniversaires plutôt. Donc هزيت اللي خصو يتهز، اللي لقيت اللي عجبني. المهم تندخل للدار ونوريكم الا خديت شي حاجه. دابا نمشي نتقدى داكشي اللي خاصني، الماكله، كبيدات. المهم نبقى نلعب بشعري اكثر ما انا كنلعب به déjà. المهم البنات ساليت التقضيه، دابا غنمشيو دابا الاكسيون باش ناخذ داكشي اللي خاصني ناخذ، اللي باقي ليا ناخذو وصافي البنات غنمشي للدار. المهم عرفتش ندخل ونقبضكم directement ولا نقبضكم ملي نكون كنجمع كنطيب. البنات عرفتي واحد الجوع فيا الهمري، ما كليت من الصباح، ملي مشيت الصباح عند ملي كان عندي rendez-vous ما مشيت ما كليت. Donc البنات باش نبقى نعيق عليكم ب la mèche ديالي. Donc البنات دخلت لبست بيجامتي، المهم غسلت يدي وداكشي، جيت نيشان الماكله. فيا الهمري البنات، فيا الهمري. Donc البنات دابا غادي ناكل، غادي نمشي نضرب تدويشه غير باش نبرد شويه، حيت المهم تمشيت عرقت صهدت وغادي غنجبد داكشي اللي غادي نطيب غدا. المهم نوجد كلشي في les plateaux ديالو باش غدا نمشي غير في الفران ونعرف راسي شنو خاصني، شنو خصني ندير، شنو ما خصنيش ندير، شنو ناقصني. المهم البنات غن partager معكم كاع داكشي اللي قاعدة ن partager. غدا ma belle-sœur غادي تجي باش تعاوني وصافي البنات. وفي الليل البنات غادي حتى ينعس كلشي حتى ينعس كلشي وغادي نجمع الدار غدا تصبح ليا نقية. كنبدا تجمع ليا، توحشتيني باش البنات غدا تصبح ليا نقية الدار ويبقى عندي غير الكوزينة اللي غنديرها. شو توحشني وتوحشتيني ودابا وختي واختي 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 تاع الزيونات واختي تاع البنون. ولا باس للبنات، ولا باس ولا كيبغي عند الباسل الباسل. Non non. كبيدات، ما سمحوا لي على وجهي راني يلاه فايقه. المهم البنات انا جيت نيشان الكوزينه، درت peignoir ديالي وجيت نيشان الكوزينه. دابا دخلت البنات les pizzas اللي يطيبوا، دابا نوريهم لكم. Les chaussons ديالي باقي ما درتهمش البنات، دابا كنقاد الطاكوس ديالي، انا نوري لكم البنات كيفاش غادي ندير ليه. وصافي البنات كنحيد عليا الماعن باش نخوي الكوزينة باش تنقى ليا باش ندير داكشي على خاطري. المهم اللي بقى لي بقاو ليا les tacos. Les croque-monsieur درتهم، درت les pizzas، بقى ليا تاكوس. شنو اخر بقى ليا؟ قلت بقى غادي ندير بريوات البطاطا البنات و les tartelettes مالحين وحلوين. المهم ها هما déjà حطاهم هنا. انا عندي المالح الحلوين وهنا المالحين وهنا الوراق ديال العيش وصافي البنات. المهم نوريكم شنو درت في les tacos. المهم تاكوس البنات غادي نديرو كما كان غير باش المهم question عندنا. donc البنات هنا غادي نزيد sauce barbecue. البنات غادي ندير عليه sauce barbecue، déjà ما بقى ليا فيها والو. hop، غندير البنات شوية د الملحه. المهم ما تخلعوش parce que هادي راه الملحة رقيقه، راه ما كتعطيش البنات الملحة بزاف. والبزار. صافي البنات، هادشي اللي غادي ندير فيه. عرفتي البنات كيجي vraiment بنين، surtout الناس اللي كيبغيو les sauce barbecue بحال هكا. صافي الناس كنديرهم كنفرتهم، كندير معاهم fromage. المهم انا نوريكم كيفاش كندير ليهم. المهم انا غادي نخلي هادشي البنات يطيب على خاطرو، déjà راه طاب، غادي ندخل فيه ديك sauce barbecue على خاطرها وغادي ندوز نوريكم كيفاش غادي ندير les tacos ديالي. المهم البنات سمحوا لي، غادي هادشي يجي متقاطع parce que كندير شوية هنا، كنمشي شوية نحيد ليا الماعن، شوية كنغسل داكشي اللي الماعن اللي كنخدم بهم، شوية كنطيب هادي باش تحيد لي. المهم الا فهمتو مزيان هاد ال vlog راه مزيان، ما فهمتوش راه غادي يكون مخربق. donc البنات نوريكم، خديت هاد les assiettes بال carton هكا بال doré، حمقوني البنات. حتى الا جاو عندكم الناس حطوهم ليهم ياكلوا فيهم، فوقهم assiette صغيره. المهم donc درت هنا فيهم بيتزا، ندخل ال couche الثانيه، ندخل الدخلة الثانية ديال les pizzas للفران. عندي هاد les chaussons البنات غادي ندخلهم دابا للفران حتى هما، ماشي les chaussons، les croissants salés. درتهم البنات، درت فيهم جبلي، ماشي جبلي، واحد اللعيبة عندنا بحال جبلي البورصه، واش كاين في المغرب ولا لا. المهم جبلي بالثومه والربيع donc و charcuterie درتهم البنات هنا. Les tacos انا غادي نقادهم البنات. المهم خليكم معايا pour les tacos، ندخل هادو الفران بعدا. عرفتوا البنات normalement انا كنت باغا ندير حتى les burgers، mini burgers، parce que هادوك هادشي كلي دايره. درت mini pizza، mini croissant. المهم البنات حدوا معايا les étapes. انا خبطت العيش، غندير فوقو la sauce préférée ديالي، sauce بيغي، وغندهن. قلت لكم البنات donc هادشي كامل دايرة mini mini mini. Donc كنت بغيت ندير حتى mini burger البنات، mais par contre ما لقيتش les burgers صغار فين كنت كناخذهم. Donc البنات déjà البارح راك شفتو مشيت معطلة كارفور، و باش نمشي لبلاصه وحده اخرى تيكونوا déjà سادين، غادي يسدو، نوصل غادي يسدو. Donc صافي قلت ماشي مشكل، وقيلا نقدر نزيد البنات les crêpes ونقطعهم بحال اللي كندير ديما، mais ما نديرهمش في الفران، mais ما غاديش نديرهم في الفران. المهم دابا نشوف البنات. دابا انا كداكشي اش كنوجد دابا باش من بعد نشوف شنو ناقصني ونشوف شنو ما ناقصنيش. Donc البنات كيجيو بحال هكا، انا ما عمرتهمش بزاف البنات، question غير حيت مازال يتقطعوا الجناب وغادي نقطعهم غير هنا وصافي البنات. Donc البنات، كيما شفتوا، المهم ها هما les tacos ديالي. Donc غادي نديرهم البنات دابا في la machine à panini. بعد من كنخرجوهم البنات كنقطعوهم بحال هكذا وصافي البنات، وغادي ندير فوقهم des cure-dents ولا نشوف شحال، المهم شنو الزواق اللي غادي نديروهم. ومنين غادي نقرب البنات، المهم انا كلشي دابا غادي نحطو في الطباسلون باش نعرف راسي شنو خاصني، شنو ناقصني، شنو نزيد، شنو نقص. ومنين غادي مع ديك يقربوا يجيو، غادي نسخن كلشي ونحطو باش يجيو ياكلوا نيشان. المهم البنات، انتم معايا، ما عرفتش تسمعوني ولا لا، parce que la hotte خدامه والبوطه والشمشين. Donc البنات، هنا درت pour les quiches، درت فلفله خضراء، champignons البنات. المهم انا راح لها غير شوية باش يهضر شوية، والبزار، مليحة بزار. وغادي ندير لها البنات la crème fraîche والبيض كيما كندير لهم ديما وصافي. وغادي نعمر les quiches ديالي ونحطهم في الفران. البنات، les quiches ديالي راه صغار بزاف، انا راه وريتهم لكم واقيلا، vraiment صغار بزاف، داكشي علاش ما درتش بزاف la farce. Donc البنات، هنا غادي ندير جوج معلقات، زعما ما عامرينش بزاف، من la crème fraîche، وحده، جوج، راني ما درتهمش عامرين البنات. غادي ندير la farce ديالي البيضة البنات، غنديرو غير الاخر باش ماشي نرمي على هادشي سخون يطيب ليا. Donc هنا la farce ديالي البنات، هزو هادشي ما يضيعش. Donc غنحركهم مع la crème fraîche ديالي. غادي نزيد شوية د المليحه باش ما يبقاش ديك le goût ديال ال fromage ديال la crème fraîche. Vous pouvez même pas imaginer شحال عزيز عليا نطيب البنات. بحال دابا عارفه الناس غيجيو عندي العشية وشحال عزيز عليا ندير هادشي. Vraiment j'adore, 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 je partage. صافي البنات، ودابا غادي نزيد البيض ديالي. نحركو مزيان باش يتجانس. نحيدو هادي علينا، hop là، وصافي البنات، دابا نعمر les quiches ديالي. شفتو راه vraiment صغار. المهم هادو خديتهم، انا خديتهم salés وخديت الاخرين حلوين. Hop là، نحيد عليا هادشي المالح، نقد كلشي اللي عندي في المالح، عاد نقبط الحلوين. بس البنات نجيب شي حاجة باش نحط عليها هادو. مشيت جبت لاطا فين درت البيتزا، ما نديرها غير على هذا parce que جبت هذا مع البنات، هذا ما حد سخون وطابت فيه déjà البيتزا، المهم ما كاينش نضيعوه. هاد les fonds ديال الكيش على البنات، كيما قلت لكم، vraiment راه صغار، غير بغمه وحده، غير بغيمه وحده، و déjà عمرت هادي، vraiment نص معلقه ما قداتنيش البنات. خصني ناخذ معلقه صغيره، ناخذ معلقه صغيرة باش نعمرهم، حيت الكبيرة vraiment c'est trop. Hop، بسم الله. هكا مزيان. عرفتوا البنات دابا كاين obus تحت رجلي اللي طاح البنات، vraiment اللي طاح من ال potager كياكلو اللي طاح. هادي هي اللي طاح في المقله يتقلى، هي ديال ال obus. Vraiment اللي طاح البنات كياكلو. قبيلة كنت كنحيد غير واحد تفرتيت من لاطا وانا نسمعو كيدير سرطو، زعما جفاف professionnel. بلا ما نبقى نجفف واقيلا انا هذيك هادشي كتير، خصني نعمرها غير hop champignons داكشي يكون باش ما تجيش خاوية. Hop là hop là hop là لي hop là لو. البنات انا عمرتهم، غادي ندير فوقهم غير شوية الفرomاج البنات وصافي. ما مشاتو ليا 4 غنجمعهم، ما تعرف نحتاجهم après وصافي البنات. وغادي نخليهم حتى ندخلهم الفران. دابا غادي ندير هادو نحيدهم عليا. شفتوا البنات vraiment ضغط، ما عرفتش واش ندير لي نسخنهم دابا، زعما نطيبهم دابا ولا ندير les tartelettes الحلوين هما الاولين عاد نسخن هادشي. Vraiment حرت حرت حرت. البيتزا déjà طابو، بقاو عندي هاد les croque-monsieur هما اللي شاطو ليا، هما اللي بقاو ليا باش نديرهم باش نطيبهم. هادو درناهم البارح، mais هادو vraiment حتى الاخر حاجة هما اللي غادي ندير، parce que هما خصك ديرهم في بانيني وتحطيهم directement وصافي يا البنات. المهم نخليكم حتى نتلاقاو من بعد. انا قلت غادي ندير les paninis les tacos ديالي ولا بانيني ولا ما عرفتش شنو نسميوهم، غنديرهم دابا البنات يطيبوا comme ça، من بعد غير نسخنهم غير في la machine à panini vite fait، نحيدهم عليا. تنقول البنات اكثر ما حيدت عليا الحاجة اكثر ما غادي نكون هانيه après. هادو باقيين عندي هنا، درت لي طيبوا البنات، باقيين عندي هاد les croissants زعما درتهم، و les paninis درتهم عليا دابا. هاد les tacos la panini ولا يديروا دابا. اكثر ما حيدت عليا الحاجة البنات اكثر ما نكون بخير، نكون tranquille. هادي البنات واحد 11 ونص ديال الصباح وصافي، والناس غيجيو عندي حتى 20 حتى 8. البنات les paninis ديالي ولا les tacos وجدو، نقطعهم بحال هكا. Hop là hop là، وهاد الجناب نحيدوهم صافي البنات، كيجيو بحال هكا ونستفو من بعد. عرفتوا البنات شحال صعيبة دوزي، هي ماشي صعيبة mais هي رمضان كان صعب، mais مولفه دوزي عيد ميلادك مع والديك وداك الشيء كتجيك في شكل ما تكوني بعيدة عليهم. البارح مساكن عيطوا ليا ماما وبابا وخالتي وجداتي وجدي ومن خوالاتي بجوج، عيطوا لي appel vidéo كاملين وهضرنا، بقينا كنهضروا مع ديك 12، عيطوا لي مع 12. Donc لاباس كاين هادشي د واتساب البنات وهادشي ديال les réseaux sociaux، sinon مشى. عرفتي البنات وقيله العربية بدات كتمشي ليا، والمشكل هو c'est que الا بدات كتمشي العربية والفرونسي حتى هو ما عنديش. تما فاش بقات تما الحريره الكبيرة. ايوا هذا كي غنديرو ليه، كنا بغينا نديرو زعما الزواق، بان لي هاد الزواق ما منوش، خلينا ندير ليه بحال هكا. عشان كنتي طاكوسات ديالي هكا ندير ليهم وصافي، راه c'est mignon شي حليلو زويون. نعوجهم غير شوية بحال هكا. Déjà من بعد غادي نسخنهم وغادي نعاود نقادهم غير باش الديكور، باش نعرف راسي الديكور كي. انا جيت للصاله باش نقاد البريوات، ما كنقدرش البنات نقادهم وانا واقفة، انا انسانه خصني نجلس باش نقطع باش ندير وكذا. واحد الانسان حدايا هنا بغى يشم ريحه الماكلة وجاي. Donc البنات هنا عندي بطاطا والتون، وغادي نعمر بريوات ديالي غنديرهم صغار البنات. المهم انا غادي نديرهم البنات وخليكم عرفتي البنات السبورات ديالي داك ال trépied خليتو عند صاحبتي، donc مازال ما جبتو، نسيتو داك النهار. Donc. داكشي كنصور لكم غير بحال هكا، ما كنحطكمش باش ندوزو معايا داكشي بالدقائق وباش نيت ال vlog ما يجيش طويل. يلا البنات، à tout à l'heure. داز. المهم نقبضكم على نوريكم شنو كندير. المهم درت l'aspirateur، دوزتو على الصاله كامله. ال fauteuil رديتو البنات اللور هكا، يبقى لنا هنا اتساع نجلسو ونوقفو، ما كيبقاو واقفين. الطبلة نخليها بحال هكا البنات، المهم فيها الكيسان ولا شي حاجة بحال هكا. و salle à manger البنات، الكراسة غادي نحيدهم، نحطهم هنا، نحطهم لهيه. وقديت الطبيلتي البنات، نوريكم شنو قديت. المهم البيتزا راه وريت لكم منين خرجتهم، les croque-monsieur ها هما، les quiches هنا، les croissants بال saumon هنا، les croque-monsieur تاعهم هنايا، تاكوس راكم عارفين شنو دايرة فيهم هنايا، les croissants ب la dinde fumée و boursin هنا. درت بريوات البنات. المهم hop، البريوات ما درتش بزاف البنات، mais صافي راه كاين، الله يجعل البركه. وهنا البنات درت les tartelettes ب cerise، لا ماشي cerise، مشات ليا سميتو. المهم مشات ليا سميتو. المهم هذا التوت البري ولا ما عرفت سميتو. وهادو البنات هادو les tartelettes باللوز، المهم crème pâtissière واللوز. وصافي البنات، هنا غادي ندير، كنت بغيت ندير فيها الكاطو باش يكون هنايا الوسط، mais دابا نشوف شنو عندي هنا. هنا غنحط les boissons والكيسان وداكشي. وصافي البنات، المهم هادشي اللي غادي ندير، ما غاديش نزيد شي حاجة واحدة اخرى وصافي. المهم ها نتوما معايا البنات. وصافي البنات، donc كبيدات غادي نمشي نجمع دروينه هادي اللي عندي باش 5 نكون واجده، نمشي المهم يكون الدار واجده، كلشي موجود، كلشي محطوط، باش مابقاش نجي عاوتاني نجري. غادي نمشي نجيب صاحبتي حيت جاية عندي من غاس، غادي نمشي نجيبها من la gare. وصافي البنات، وغادي نرجعو، غادي نتقادو البنات. المهم الا زقلت لكم شي étape البنات غير سمحوا لي. déjà زقلت لكم كيفاش درت البريوات وداكشي مع شنو زقلت. كان تليفوني déchargé، حطيتو في la charge. المهم دابا انا كنحطو في la charge باش ما نزقلش شي حاجه، باش ما يديشارجاش ليا، parce que خدامه به وكيطفى ليا، كيشعل عاوتاني كيطفى، ما خليتوش يتشارج على خاطر. المهم البنات، à tout à l'heure، ما طولتش عليكم. بغيت نبارطاجي معكم غير هاد le plateau هذا اللي كندير فيه فخوماج. المهم كندير فيه الملح والحلو. donc هنا الفخوماج البنات، هنا درت فخوماج هادي قطعته، درت هذا هنا زيتون، درت les Babybel، تمر هنايا، des doigts de chocolat. المهم الحلاوة والملح. المهم هذا البنات كيديروه بزاف هنا، حتى كيديروه plus في ميريكان. المهم انا درتو بهذا الشيء اللي عندي. وصافي البنات، المهم ça se présente comme ça. هادشي اللي درت، هادشي اللي قديت عليه. وهنا البنات هادشي اللي درت، طبيسلات، معلقات والكيسان اللي خصني ندير. وصافي البنات، هادشي اللي درت البنات. ودابا غادي ندوز البنات باش نحيد l'aspirateur، غندوز الكوزينة vite fait ونمشي نقاد وجهها البنات قبل ما تجي صح. ماشي نقاد وجهي، غادي نمشي البنات. المهم انا قاديت اللي خصو يتقاد، غادي نمشي نقاد حجباني. المهم ساليت كلشي. المهم ساليت كلشي، خصني غير l'aspirateur، ندوز غير الكوزينة vite fait. المهم ساليت داكشي خصو يتسالى يتقاد، غنمشي نقاد حجباني البنات comme ça منين بدات. المهم انا جيت غادي نقاد شعري parce que les boucles تحلوا ليا. المهم غنحلهم البنات، انا غادي نحطكم غير، انا ما عرفتش تشوفوني مزيان ولا لا. غنحل الشرجم باش يبان لكم الضو مزيان. وصافي البنات، المهم انتم معايا، غادي ندير les boucles هنا البنات، كيبان plus clair على الفوق. يلا البنات، المهم قديت حجباني البنات، mais ماشي بزاف، بغيت نديرهم بالخيط. قديت حجباني وصبغت ضفاري. بدات. المهم مازال ما قديت وجهي parce que غادي نخرج. donc كما شفتوا قديت شعر البنات. المهم راه حليته من التحت باش يبان فيه، فهمتوا، حيت داك les boucles مشاو ليا ويبان فيه شوية ديال الروح. درت ليه سيروم البنات باش يبان، فهمتوا، ما يبانش ناشف. صافي البنات، لبست هاد la chemise هكا col bateau، لبست الجين. المهم دابا نوريكم شنو لبست après. وصافي البنات، donc انا دابا غادي نمشي نتعرض لصاحبتي في la gare. ما غاديش ندي التليفون parce que الشتا كطيح البنات. غنلبس مونطويه وغادي نمشي دغيا نجيبها ونرجع للدار ونتلاقاو من بعد. bisous. واش يبان لكم؟ mais هانتوما، لبست هاد la chemise col bateau، خشيتها في سروالي كحل هكا، ولبست صنيديله البنات ديال هكا، صنيديله عاديه. صافي البنات، المهم je vous fais des bisous. انا غادي نلبس وغادي نمشي. نجيب صاحبتي. ما مشيتش جبت صاحبتي، هي دابا جايه، جات طلعت عندي. Hi. Dès qu'il y a un truc qui est entamé, c'est bon. Filmez les larmes, filmez les larmes. Filmez les larmes. Ouais, filmez les larmes. Là, on a touché un point sensible. Elles sont là, elles sont là, elles sont là. صباح الخير كبيدات. المهم سمحوا لي على هذا الوجه وسمحوا لي على البارح ما قلت لكمش لا تصبحوا على خير لا والو. سالينا مع 5 الصباح البنات، vraiment بقينا سهرانين سهرانين، كنضحكوا كنلعبوا كنشطحوا كنشطوا. المهم البنات donc نعسنا، j'étais KO technique، انا كلشي نعس. المهم كلشي نعس بكري. دابا فقنا انا وصاحبتي كنديروا الفطور وكنجمعوا الدار en même temps، comme ça غادي ندوزو النهار كامل ensemble. غادي نخرجوا mais ما نخرجكم معايا وصافي البنات وصافي البنات. المهم انتم معايا. المهم vraiment راه مازال الكوزينة باقا مرونه. انا نوريكم هنايا. المهم هادشي هنا جمعناه وهادشي باقي مرون وصافي البنات. المهم صاحبتي ما عرفتش تبان معايا في ال vlog ولا لا، mais après. المهم هذا هو فطورنا المتواضع. كبيدات مهم ردينا الدار هكا هكا كتشعل تبارك الله. تا عليا مسكينه عاوناتني. مهم merci beaucoup حبيبات ديالي. المهم البنات donc دابا الدار تجمعات، كلشي تجمع. غادي نمشيو دابا، غادي نلبسو حوايجنا ونتقادو parce que غادي نخرجوا. ولكن البنات غنخرجكم معايا mais ما غاديش ندير لكم ندير لكم petit vlog، mais ماشي دابا، ندير لكم vlog بوحدو، petite vidéo نخرجكم معانا وصافي البنات. Donc je vous fais des bisous، نتمنى يكون ال vlog عجبكم ونتمنى نكون المهم دخلت لكم شوية ديال la joie وصافي البنات. Donc je vous fais des bisous، بسلامه ان شاء الله حتى الفيديو مجاي، حتى الفيديو ماجي.